هذا وسام، شاب يحب السفر كثيرا. وسام يتمنى أن يصبح طيار لأنه يحب الطائرة ويريد أن يتميز بها، لكن كيف؟ في مساء يوم الخميس فتح وسام حاسوبه وإذ بملف سري يدعى كيف تطير الطائرة دون أن تسقط. فتحه وسام وكانت الصدمة. هل تريد أن تعرف التفاصيل الكاملة؟ شاهد القصة الكاملة الآن على قناتنا، الرابط في البايو.